Salam alaikum mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors Inch'Allah اليوم غادي نبداو لي كور دو لا شيمي بالنسبه لدوزيام اني باك بيوف واول كور في هذه السنه هذه هو لي ترانسفورماسيون رابيد اي لي ترانسفورماسيون لونت. دونك في هذا لو كور عندنا 3 ديال لي زاكس برينسيبال. دابور اون فا كومونسي بار لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. غادي نشوفوا اشنو كنقصدوا بهاد لي رياكسيون هادو اللي ديجا قريتوهم في السنه اللي فاتت، ولكن غادي نحاولوا نذكروا بهم في هذا الدرس هذا. Après, غادي نشوفوا la définition des transformations rapides et les transformations lentes. اشنو كنقصدوا بهم. Et on va finir par les facteurs cinétiques. اشنو كنقصدوا بان فاكتور سينيتيك واشنو هما لي زيكزومبل ديال لي فاكتور سينيتيك اللي عندنا في هذا الكور. دونك هذا الدرس هذا بسيط ولكن مهم، اعطيه شي شويه ديال الوقت، تفرج في هذا لا فيديو وركز معاه. هذا لا فيديو غادي يكون عامر بدي زاستيوس دي تكنيك اي دي رومارك اللي غادي يخليوك ما تطيحش في شي بيج بالنسبه لهذا لو كور. ودابا بقاو معايا باش نبداو بلو بروميي اكس رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. بالنسبه لو بروميي اكس عندنا لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. دونك في هذا الاكس هذا غادي نتعرفوا على هاد لي رياكسيون هادو. دونك ركز معايا. بالنسبه للسنه اللي فاتت قريتو لي رياكسيون داسيدو بازيك et les réactions d'oxydoréduction. Donc, c'est quoi la différence entre les réactions d'acido-basique et les réactions d'oxydoréduction? Donc, ركز معايا. بالنسبة لي réactions d'acido-basique كيكون عندنا un échange de protons H+. بالنسبة لي réactions d'oxydoréduction كيكون عندنا un échange des électrons. كيكون عندنا un échange d'électrons، تبادل ديال الالكترونات. دونك هذا هو لا ديفيرونس ما بين les réactions d'acido-basique et les réactions d'oxydoréduction. وقريت اوسي بلي انه بالنسبه لي رياكسيون داسيدو بازيك كيكون عندنا لاسيد اي اون باز، مي بالنسبه لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون كيكون عندنا لوكسيدون اي لو ريدكتور. دونك هذا هو لا ديفيرونس ما بين لي رياكسيون داسيدو بازيك اي لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون اللي باقي عندنا المشكل بالنسبه كيفاش يفرق بيناتهم. Très bien. Donc, en général, اللي خصك تعرف بالنسبة للرياكسيون دوكسيدو-ريدكسيون كيكون عندنا ان échange d'électrons وكيكون عندنا ان اوكسيدون وكيكون عندنا ان ريدكتور. Très bien. Donc, اشنو قلنا بالنسبة لهاد لي رياكسيون هادو؟ Ce sont des réactions dont il y a un échange d'électrons. Très bien. وقلنا بلي انه بالنسبة لهاد لي رياكسيون هادو كيكون عندنا un oxydant et un réducteur. دونك نبداو بالاكسيدون نعرفوا اشنو هو بعدا هذا الاكسيدون. دابور اشنو كنقصدوا بهذا الاكسيدون؟ دونك الاكسيدون دابور سي اون اسبيس شيميك، هو نوع كيميائي. دونك est une espèce chimique qui est capable de capter un ou plusieurs électrons. Donc, est une espèce chimique qui est capable de capter، يعني قادر على اكتساب. capter يعني يكتسب، capter ou bien gagner. اشنو كيكتسب؟ un ou plusieurs électrons. يعني قلنا بلي هاد لي رياكسيون هادو دوكسيدو ريدكسيون كيكون فيهم ايشونج ديليكترون. دونك هاد الاكسيدون هذا il capte un ou plusieurs électrons. Très bien. دونك هذا فيما يتعلق بالنسبه لا ديفينيسيون ديال الاكسيدون. ندوزو باش نعرفوا لو ريدكتور. un réducteur يعني نفس لا ديفينيسيون، ميم ديفينيسيون. لو ريدكتور تا هو est une espèce chimique qui est capable de perdre. Donc هذا هو لا ديفيرونس ما بين لو ريدكتور et l'oxydant. هذا il capte، هذا il perd. Donc est une espèce chimique qui est capable de perdre un ou plusieurs électrons. Un ou plusieurs électrons au cours d'une transformation chimique. Très bien. Donc هذه هي التعريف، هذه هي لا ديفينيسيون ديال لوكسيدون وهذه هي لا ديفينيسيون ديال لو ريدكتور. دونك فين كاين الفرق بالنسبه لهاد كابتي؟ لوكسيدون il capte، بالنسبه لو ريدكتور perdre. Très bien. مزيان. دونك ملي شفنا la différence entre les réactions d'oxydoréduction et les réactions acido-basiques وشفنا اشنو كنقصدوا بالoxydant et le réducteur، غادي نشوفوا aussi
واحد لو كوبل اللي كيتسمى كوبل اوكسيدون ريديكتور، مزدوجات مؤكسد مختزل. دونك هاد المزدوجه هادي، هاد لو كوبل هذا كنرمزو عليه بواحد سلاش. هنا كيكون عندي لوكسيدون اللي كنرمز ليه او اكس جات من لوكسيدون. هنا كيكون عندي غيد جات من ريديكتور. تري بيان. دونك بالنسبه لي رياكسيون دوكسيدو ريديكسيون كيكون عندي كوبل اوكسيدون ريديكتور. بالنسبه لرياكسيون اسيدو بازيك الا كنتو عاقلين كيكون عندنا كوبل اسيد باز. تري بيان. نشوفوا دي زيكزامبل امثله. اكزامبل مثلا ZN de plus ZN FE de plus FE 3 plus FE 2 plus AG plus AG CL2 CL moins H2 ou bien H plus H2. Donc هادو ce sont des exemples ديال لي كوبل اوكسيد. دونك قلنا بلي انه لوكسيدون كيكون على اليسار، لو ريديكتور كيكون على اليمين. باغ اكزومبل بالنسبه لزيد ان دو بلس زيد ان فينا هو لوكسيدون. دونك هذا هو لوكسيدون لانه كيكون على اليسار، هذا هو لو ريديكتور لانه كيكون على اليمين. تري بيان. وخصك تعرف بلي انه شاك كوبل، اي كوبل مثلا هاد لو كوبل راه كيدير إلي كاركتيريزي باغ اون دومي ايكواسيون. اي كوبل من لي كوبل اوكسيد كتكون عنده اون دومي ايكواسيون اللي غادي نتعرفوا عليها في هذه الفقره الجايه. غادي نشوفوا كيفاش غادي نحطوا ان كوبل اوكسيد وكيفاش غادي نديروا اون دومي ايكواسيون. وعندنا جوج الانواع ديال دومي ايكواسيون، يا اما تكون عندي اون دومي ايكواسيون بالنسبه لا رياكسيون دو ريديكسيون او بيان اون دومي ايكواسيون بالنسبه لا رياكسيون دوكسيداسيون. دونك هذا الشيء اللي غادي نتعرفوا عليه في هذه الفقره الجايه. بقاو معايا. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي نخدموا على لي كوبل اوكسيد. سا فو دير غادي نحط كوبل اوكسيد وغادي ندير لا دومي ايكواسيون ديالو على حسب اش من رياكسيون كيدير. سا فو دير واش رياكسيون دوكسيداسيون او بيان لا رياكسيون دو ريديكسيون. غير ركز معايا، تبع معايا مزيان غادي تفهم. دونك مثلا غادي نحط هاد لو كوبل هذا مثلا زد ان دو بلس زد ان. دونك هذا هو لوكسيدون، هذا هو لو ريديكتور. مثلا قلت لك بلي انه هذا لو كوبل هذا مثلا، دونك قلنا بلي انه شاك كوبل يا اما يدير رياكسيون دوكسيداسيون او بيان رياكسيون دو ريديكسيون، يا اما رياكسيون دوكسيداسيون او بيان رياكسيون دو ريديكسيون. مثلا هذا لو كوبل نفترض مثلا كيدير رياكسيون دو ريديكسيون. دونك شنو كنقصدوا برياكسيون دو ريديكسيون؟ دونك وقت ما تسمع رياكسيون دو ريديكسيون غادي تمشي ديريكت لو ريديكتور. فين هو لو ريديكتور؟ هو زد ان. دونك غادي ديرو على اليمين. دونك هذا هو زد ان، وغادي دير دو فليش وغادي تحط زد ان دو بلس هنا. نعاود، عندك زد ان دو بلس زد ان. مثلا قلت لك رياكسيون دو ريديكسيون غادي تمشي دائما لو ريديكتور. فين هو لو ريديكتور؟ هو زد ان، غادي تحطو على اليمين وغادي تحط هنا زد ان دو بلس وغادي دير دو فليش. ابخي اشنو كدير؟ غادي توازن بالالكترونات، غادي تضيف الالكترونات. قلنا لي رياكسيون دوكسيدو ريديكسيون كيكون فيهم ان ايشونج ديليكترون. فين غادي نزيد الالكترونات؟ عقل عليها، دائما الالكترونات كتحطهم حدا لوكسيدون. فين هو لوكسيدون؟ هو زد ان دو بلس. شحال من الكترون غادي نزيد؟ غادي ندير زائد ان الكترون. كتبقى لي هاد ان انا خصني نجبدها. كيفاش؟ دونك تبع معايا لا ميثود. دونك عندك جوج هنا في لا شارج، في الشحنه لا شارج عندك جوج ان مضروبه في ناقص، يعني ناقص ان. دائما وقت ما توصل ان دير ناقص ان كتساوي هذا شحال عنده في لا شارج؟ زيرو. دونك ان شحال كتساوي؟ جوج. دونك عندك هنا جوج ديال لي زيليكترون. تري بيان. دونك كنتمنى انه تكون لا ميثود مفهومه. غادي نديرو اكزومبل اخر. مثلا عندنا ال 3 بلس ال، وقلت لك بلي انه هذا لو كوبل هذا مثلا كيدير رياكسيون دوكسيداسيون. دونك وقت ما تسمع رياكسيون دوكسيداسيون غتمشي لوكسيدون. فين هو لوكسيدون؟ هذا هو لوكسيدون، غادي تحطو على اليمين. دونك ال 3 بلس غادي نحطو على اليمين، غادي ندير دو فليش ال غادي يكون هنا.
قلنا فين كنزيدو لي زيليكترون دائما لي زيليكترون حدا لوكسيدون. فين هو لوكسيدون؟ هو 3 بلس، دونك زائد ان الكترون. نفس لا ميثود، هذا الشحنه ديالو لا شارج ديالو زيرو، هذه غادي نرجع هي تساوي عندك 3 ناقص ان، اذا ان كتساوي 3. غادي تشد هاد ان غادي دير بلاصتها 3، سا فو دير لو نومبر ديليكترون. تري بيان. غادي ندوزو نشوفو اكزومبل اخر، غير ركز معايا، غادي نحاولوا نخدموا الماكس ديال لي زيكزومبل حتى تفهموا مزيان. دونك مثلا عندنا ا جي بلس ا جي، مثلا قلت لك بلي انه هاد لو كوبل هذا مثلا كيدير رياكسيون دو ريديكسيون. اش كيعني هاد الشيء؟ انت خصك تجاوب عليها. فين هو لو ريديكتور؟ هو ا جي، غادي تحطو على اليمين، دونك ا جي غادي يكون هنا، ا جي بلس غادي تكون هنا. فين كنزيد لي زيليكترون دائما حدا لوكسيدون، فين هو لوكسيدون؟ هو ا جي بلس، دونك زائد ان الكترون. كندوز ليطاب ديال نشوف شحال ديال لي زيليكترون غادي يكونوا عندي هنا. دونك هنا عندي زائد 1 ناقص ان كتساوي 0، اذا ان كتساوي 1، اذا هاد بلاصه هاد ان غادي ندير 1. تري بيان. غادي ندوز للمثال اخر، مثلا عندي مثال ديال H بلس H2. ركز معايا. دونك مثلا قلت لك هاد لو كوبل هذا مثلا كيدير رياكسيون دوكسيداسيون. اش كيعني هاد الشيء؟ غادي تمشي ديريكت لوكسيدون. فين هو لوكسيدون؟ هو H بلس، غادي نحطو على اليمين، دونك ها هو H بلس، غادي ندير 2 فليش وغادي نحط هنا H2. تري بيان. ابخي كندوز ليطاب ديال لي زيليكترون. فين كنزيد لي زيليكترون؟ دائما لي زيليكترون حدا لوكسيدون، عمرك تلقى لي زيليكترون حدا لو ريديكتور. فين هو لوكسيدون؟ هو اش بلس، دونك غادي ندير زائد ان الكترون. ولكن ركز معايا الله يرضي عليك، قبل ما توازن بلي زيليكترون خصك هو الاول تشوف واش هاد ليليمون شيميك اللي عندك هنا واش متوازن ولا ما متوازنش. دونك ركز معايا، شحال عندك هنا ديال اش؟ عندك جوج، دونك اش 2 يعني جوج ديال اش. هنا شحال عندك؟ عندك غير واحد، دونك اشنو غادي دير؟ دونك غادي تضرب هنا في جوج، وبالتالي عندك جوج ديال اش هنا وجوج ديال اش هنا. دابا ممكن تخرج هاد لو نومبر ديال لي زيليكترون اللي خصك تزيد. دونك هنا شحال عندي؟ 0 كتساوي جوج في زائد، ما تنساش تضرب في هاد الجوج، يعني جوج يعني جوج اش بلس، يعني اش بلس زائد اش بلس، يعني عندك جوج في لاشارج ناقص ان، دونك ان كتساوي جوج. دونك هنا غادي نزيد جوج ديال لي زيليكترون. غادي ندوز لمثال اخر، مثلا عندنا Cl2 Cl-. مثلا قلت لك بلي انه هاد لو كوبل هذا مثلا كيدير رياكسيون دو ريديكسيون. دونك اشنو كتعني لا رياكسيون دو ريديكسيون؟ سا فو دير لو ريديكتور هو اللي غادي تحط على اليمين. فين هو لو ريديكتور؟ هو Cl-، دونك Cl- غادي نحطها هنا. تري بيان. Cl2 غادي يكون هنا، غادي نزيد لي زيليكترون حدا لوكسيدون، دونك زائد ان الكترون. ولكن قبل خصني هو الاول نشوف ليليمون شيميك اللي عندي هنا واش متوازن ولا ما متوازنش. دونك عندي هنا Cl2 يعني جوج ديال Cl، جوج ديال الكلور. دونك اشنو خصني ندير؟ دونك اول حاجه خصني نديرها هو نشوف ليليمون شيميك اللي عندك هنا واش متوازن ولا ما متوازنش. دونك عندي هنا Cl2 يعني جوج ديال Cl، جوج ديال الكلور. هنا عندي غير واحد، دونك خصني نضرب في جوج. تري بيان. عاد غادي ندوز ليطاب ديال لي زيليكترون. دونك عندك هنا 0 ناقص ان كتساوي جوج مضروبه في ناقص يعني ناقص جوج، دونك ان كتساوي جوج. تري بيان. دونك هاد ان هادي غادي نحيدها وندير بلاصتها دو زيليكترون. تري بيان. جو كخوا انه لا ميثود فهمتوها مزيان. غادي ندوزو مثلا نشوفو مثلا شي مثال اخر، مثلا عندنا SN4 بلس SN2 بلس. مثلا قلت لك لانه هاد لو كوبل هذا مثلا رياكسيون كيدير رياكسيون دوكسيداسيون. اش كيعني هاد الشيء؟ بلانه لوكسيدون غادي نحطوه على اليمين. فين هو لوكسيدون؟ هو SN4 بلس، دونك ها هو SN4 بلس. هنا غادي نحط SN جوج بلس. فين غادي نزيد لي زيليكترون؟ دائما حدا لوكسيدون. فين هو لوكسيدون؟ هو SN4 بلس، دونك ان الكترون.
دونك دابا بقى لي نشوف شحال من الكترون عندي. دونك عندنا لي زيليمون، عندنا اس ان، واحد اس ان، واحد اس ان. دونك مزيان. دابا غادي ندوز لي زيليكترون. دونك عندي جوج كتساوي 4 ناقص ان. دونك هاد ان هادي شحال غادي تساوي؟ غادي تساوي 4 ناقص جوج اللي هي جوج. دونك بلاصه هاد ان غادي ندير جوج. تري بيان. دونك هادو دي زيكزومبل ديال لي كوبل اوكسريد، كيفاش نتعاملوا معاهم، كيفاش نديروا لي دومي ايكواسيون ديالهم على حساب اش من رياكسيون عندنا. سا فو دير واش رياكسيون دوكسيداسيون او بيان رياكسيون دو ريدكسيون. وباقي غادي نزيدوا دوزيام كاتيجوري اي تروازيام كاتيجوري باش نكابتيو مزيان الحالات ديال هاد لي كوبل اوكسريد. دونك ركز معايا بالنسبه لهاد لو بروميي كاتيجوري اللي كيكون فيها واحد ليليمون. مثلا بالنسبه لو كوبل الاول عندنا غير زيد ان، سا فو دير واحد ليليمون. بالنسبه لو كوبل الثاني كيكون عندنا غير ال يعني الومنيوم يعني واحد ليليمون. بالنسبه لو كوبل الثاني كيكون عندنا غير اجي، سا فو دير لارجون يعني غير واحد ليليمون. دونك الا كتلاحظ ملي كيكون عندنا غير واحد ليليمون كيبان لينا بلي انه لوكسيدون كتكون عنده لا شارج كبر من لو ريديكتور. دونك الا كتلاحظ لوكسيدون هنا عنده في لا شارج جوج، لو ريديكتور زيرو. كذلك هنا لوكسيدون 3، لو ريديكتور زيرو. كذلك هنا l'oxydant 1, le réducteur 0. Donc H plus 1, le réducteur 0. وكذلك هنا l'oxydant 0, le réducteur moins 1. Donc شكون اللي كبير 0 ولا moins 1؟ donc 0. donc Cl2 هو le réducteur. وكذلك هنا عندنا 4 بالنسبه للوكسيدون، لا شارج 4 بالنسبه للوكسيدون، جوج بالنسبه لو ريديكتور. دونك هذه فقط سي اون استيس زيدها عندك، لانه كاين اللي كيتخلط ليه مثلا هاد لو كوبل مثلا وهاد لو كوبل مثلا فاش كيكون عندك H2 او بيان Cl2 او بيان E2 ما كيعرفش واش هو لوكسيدون او بيان لو ريديكتور. مثلا في هذه الحاله H بلس هنا عندك 1 هنا عندك 0. دونك بالنسبه لهذه الحاله H2 هو لو ريديكتور. وكذلك هنا عندك 0 هنا عندك ناقص 1. دونك 0 كبر من ناقص 1. دونك Cl2 هو لوكسيدون. تري بيان. دونك هادشي فيما يتعلق بالبروميي كاتيجوري. دابا غادي ندوزو باش نشوفو لو دوزيام كاتيجوري. دونك دابا غادي ندوزو للكاتيجوري اللي غادي نشوفو فيها لي كوبل اوكسيدون ريديكتور اللي كيتكونوا من بليزيور اليمون. سي فو دير بلي انه هاد لي كوبل اوكسيدون ريديكتور اللي يلاه درنا مثلا Cl2 Cl- هاد لو كوبل اوكسيدون ريديكتور فيه غير واحد ليليمون اللي هو السي اللي هو الكلور. دابا غادي نشوفوا دي كوبل اللي كيتكونوا من بليزيور اليمون. مثال نعطيك مثال باش تفهم. مثلا MnO4 موان Mn2 بلس. دونك الا كتلاحظ هاد لوكسيدون اللي عندي هنا فيه Mn لو مانغانيز او اللي هو الاكسجين يعني كيتكون من بليزيور اليمون. دونك دابا هادو هما لي كوبل اللي غادي نتعاملوا معاهم ونعرفوا كيفاش نخرجوا لي دومي ايكواسيون ديالهم اون سويفون بليزيور ايتاب. يعني غادي نتبعوا مجموعه ديال لي زيتاب اللي هما 4 ديال لي زيتاب. ركز معايا باش ندير لا دومي ايكواسيون ديال هاد لو كوبل هذا اللي كيتكون من بليزيور اليمون غادي نتبع 4 ديال لي زيتاب. عقل عليهم. دونك عندنا 4 ايتاب غادي نديرهم. هو الاول عاد نطبقوا داكشي اللي درنا هنا في هذا لو كوبل هذا. لا بروميير ايتاب هو انه خصنا نوازنوا équilibrer tous les atomes autres que l'oxygène et l'hydrogène. Donc هذه هي لا بروميير ايتاب. لا دوزيام ايتاب هي نوزنوا équilibrer l'oxygène en ajoutant H2O. La troisième étape, c'est نوزنوا équilibrer l'hydrogène en ajoutant H+. La dernière étape, c'est نوزنوا équilibrer les charges électriques en ajoutant les électrons. دونك ركز معايا غادي نطبقوا هاد 4 ايطاب في هاد ليكزومبل اللي عندنا هنا. مثلا عطيتك هاد لو كوبل وقلت لك مثلا كيدير رياكسيون دو ريدكسيون. مثلا قلت لك مثلا كيدير رياكسيون دو ريدكسيون. اش كيعني رياكسيون دو ريدكسيون؟ سا فو دير Mn2 بلس اللي هو لو ريدكتور غادي نحطو على اليمين. دونك ها هو
Mn 2 بلس. دونك عندي 2 فلاش. هنا غادي نحط Mn au 4 موان. Très bien. Donc, نتبعوا على les étapes. La première étape, عندنا équilibrer tous les atomes autres que oxygène et hydrogène. يعني نوازنوا جميع les atomes من غير الأكسجين والهيدروجين. فين هما les atomes من غير الأكسجين والهيدروجين اللي عندنا في هذا المثال؟ دونك عندنا هو Mn. دونك إلا كتلاحظ Mn عندنا هنا واحد، Mn عندنا هنا واحد. دونك مزيان هادوم équilibrين. دونك هادي ها هي درناها، هي دزناها. ندوزو لا دوزيام ايتاب، équilibrer l'oxygène en ajoutant H2O. دونك شحال من اكسجين عندنا هنا؟ عندنا 4. هنا ما عندنا والو. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نزيدو 4 ديال H2O. دونك 4 H2O. Très bien. دونك ها هي لا دوزيام ايتاب. La troisième étape, équilibrer H en ajoutant H+. دونك إلا كتلاحظ عندي هنا شحال من H؟ عندي 4 H2O، يعني 4 في 2 يعني 8 ديال H، وهنا ما عندي والو. دونك خصني نزيد هنا 8 ديال H+. Très bien. Donc ها هي la troisième étape validée. La dernière étape, équilibrer les charges électriques en ajoutant les électrons. D'abord غادي ندوز l'étape ديال آخر étape اللي كنزيدو فيها les électrons. دونك قلنا les électrons كنزيدوهم دائما حدا l'oxydant. فين هو l'oxydant؟ هو Mn au 4 موان. دونك زائد N électron. بقات هاد N جبدة. كيفاش غادي ندير؟ دونك شحال عندك هنا؟ عندك واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف. دونك ناقص 1 زائد 8 زائد يعني 8 ناقص n كتساوي 2. هنا ما عندك والو يعني 0. تري بيان. دونك n شحال غادي تساوي؟ غادي تساوي 8 ناقص 1. 2 نجيبوها لهاد الطرف هي ناقص 2 اللي هي 5. دونك n كيساوي 5. تري بيان. دونك هادي هي لا ميثود اللي كنتبعو ملي كيكون عندنا ان كوبل فيه بلوزيور اليمون. نشوفو مثال اخر. دونك مثلا عندنا CR2 O7 2- CR3+. دونك هاد لو كوبل حتى هو كيتكون من بلوزيور اليمون. دونك عندنا CR وعندنا O. تري بيان. دونك نتبعو هاد لي زيتاب اللي عندنا هنا. دونك مثلا نعطيك مثلا بلي ان هاد لو كوبل مثلا كيدير رياكسيون دوكسيداسيون. دونك رياكسيون دوكسيداسيون. Réaction d'oxydation. اش كتعني لا رياكسيون دوكسيداسيون؟ يعني غادي نمشي للأكسيدون اللي هو CR2O7 2- غادي نحطو على اليمين هنا. دونك CR2O7 2- غادي ندير 2 فلاش. هنا غادي نحط CR3+. La première étape, équilibrer tous les atomes autres que l'oxygène et l'hydrogène. Donc, finalement, les atomes من غير l'oxygène والهيدروجين اللي عندنا هنا هو الCR. Donc هنا شحال عندي؟ عندي واحد ديال الCR. هنا عندي شحال؟ CR2 يعني 2 ديال الCR. اشنو غادي نضرب؟ غادي نضرب في 2. غادي نضرب في 2. دونك عندي دابا 2 CR 2 CR. Donc la première étape validée. La deuxième étape, équilibrer l'oxygène en ajoutant H2O. دونك شحال من الاكسجين عندي هنا؟ عندي 7. هنا ما عندي والو. دونك غادي نزيد 7 ديال H2O. دونك 7 ديال H2O. Très bien. Donc la deuxième étape validée. La troisième étape, équilibrer H en ajoutant H+. شحال من H عندي هنا؟ دونك عندي 7 في 2 يعني 14. غادي نزيد هنا 14 H+. 14 H+. La dernière étape, équilibrer les charges en ajoutant les électrons. Donc ركز معايا نفس الطريقة. دونك قلنا كنوازنوا les charges électriques en ajoutant les électrons. فين كنزيدوا les électrons؟ حدا l'oxydant. فين هو l'oxydant؟ هو CR2O7 2- دونك هنا غادي نزيد N électrons. دونك نفس لا ميثود. عندك 2 في 3 ما تنساش تضرب في هاد 2 يعني 6 ديال لي شارج. 2 CR3+ كتعني CR3+ زائد CR3+. يعني 2 في 3 يعني 6. هنا ما عندي حتى شي شارج يعني 0. كتساوي ناقص 2 زائد 14 زائد يعني زائد 14 ناقص n. دائما وقت ما توصل زائد n الكترون كدير ديريكتومون ناقص n، لانه هاد ناقص n منين جات؟ n مضروبه في ناقص يعني ناقص n. دونك n شحال غادي تساوي؟ غادي تساوي 14 - 2 - 6.
Donc 14 moins 2, c'est 12, moins 6, c'est 6. Très bien. Donc, le nombre d'électrons اللي غادي نزيدو هو 6. Très bien. Donc هذه هي لا ميثود كنتمنى انها تكون واضحه ومفهومه. دونك عندك 4 ديال لي زيتاب اللي خصك تتبعهم هما هادو. دونك دابا غادي نزيدو دي زيكزامبل اخرين بور ميو كومبروندر. غير بقاو معايا مسح السبوره ونتلاقاو. دونك غادي نحاولوا نزيدو دي زيكزامبل اخرين باش نفهموا بهم اكثر. دونك مثلا عندنا H2O2 H2O. دونك H2O2 هو لو اوكسجيني، الماء الاكسجيني. مثلا قلت لك بلي انه هاد لو كوبل مثلا كيدير رياكسيون دو ريدكسيون. مثلا رياكسيون دو ريدكسيون. اش كاين هاد الشيء؟ كاين بلي انه لو ريدكتور اللي هو H2O غادي نحطو على اليمين. تري بيان. دو فليش. انا غادي ندير H2O2. مزيان. لا بروميير ايتاب خصنا نوازنو لي زاتوم اوتر كو لوكسيجين اي الهيدروجين، يعني من غير الاكسجين والهيدروجين. فين هما لي زاتوم من غير الاكسجين والهيدروجين؟ ما عندناش هنا. عندي اصلا غير الاكسجين وعندي غير الهيدروجين. يعني لا بروميير ايتاب كنفوتوها. كندوزو لا دوزيام ايتاب. اش كتقول لنا لا دوزيام ايتاب؟ خصنا نوازنو الاكسجين اون اجوتون H2O. دونك الا كتلاحظ هنا شحال عندي من الاكسجين؟ عندي جوج. دونك جوج ديال الاكسجين، هنا عندي واحد. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نزيد واحد ديال H2O. تري بيان. دونك دابا عندي هنا جوج ديال الاكسجين، هنا عندي جوج ديال الاكسجين، ولكن دابا عندي هنا 4 ديال الهيدروجين، هنا عندي هنا غير جوج ديال الهيدروجين. داكشي علاش غادي ندوز لا تخوازيام ايطاب. لا تخوازيام ايطاب كتقول لنا بلي انه خصنا نوازنو لو نومبر ديال الهيدروجين اون اجوتون اش بلس. دونك هنا شحال عندي؟ 4 ديال الهيدروجين، هنا عندي غير جوج. دونك شحال من اش بلس غادي نزيد؟ غادي نزيد جوج H+. Très bien. La dernière étape كتقول لنا خصنا نوازنو لي شارج الكتريك اون اجوتون لي زيليكترون. فين كنزيد لي زيليكترون؟ حدا لوكسيدون. فين هو لوكسيدون؟ هو H2O2. دونك ان الكترون. تري بيان. دونك باش نجبد هاد ان نفس لا ميثود. هنا عندي شحال من شارج؟ زيرو. هنا عندي جوج ناقص ان كتساوي زيرو. اذا ان كتساوي جوج. تري بيان. دونك ان كتساوي جوج. تري بيان. غادي نشوفوا مثال اخر. مثلا عندنا Cl او موان Cl موان. قلت لك مثلا بلي انه هاد لا رياكسيون مثلا كدير مثلا غادي نقول لك مثلا بلي انه هاد لو كوبل هذا مثلا كيدير رياكسيون دوكسيداسيون. رياكسيون دوكسيداسيون ça veut dire بلي انه هاد الاكسيدون هذا غادي نحطو على اليمين. دونك Cl او موان. هنا غادي ندير Cl موان. لا بروميير ايتاب كتقول لنا خصنا نوازنو لي زاتوم من غير الاكسجين والهيدروجين. فين هما لي زاتوم من غير الاكسجين والهيدروجين؟ هما Cl هو الكلور. دونك عندي هنا واحد Cl واحد Cl، يعني مزيان. غادي ندوز لا دوزيام ايتاب. لا دوزيام ايتاب خصني نوازن الهيدروجين الاكسجين اون اجوتون H2O. دونك عندي هنا واحد ديال الاكسجين. شحال من H2O غادي نزيد واحد ديال H2O. تري بيان. لا تخوازيام ايتاب عندي هنا جوج ديال الهيدروجين. دونك خصني نزيد هنا H+. شحال من H+ غادي نزيد جوج H+. لا ديرنيير ايتاب كتقول لنا خصنا نزيدو لي زيليكترون. فين كنزيد لي زيليكترون؟ حدا Cl او موان. دونك بلس ان الكترون. دونك ركز معايا. دونك عندي هنا ناقص واحد زائد زيرو كتساوي ناقص واحد زائد جوج ناقص ان. دونك ان شحال غادي تساوي؟ غادي تساوي جوج ناقص واحد زائد واحد اللي هي جوج. دونك زائد جوج ديال لي زيليكترون. تري بيان. نزيد نشوفوا ان اوتر اكزومبل. مثلا عندنا S4 O6 2 موان S2 O3 2 موان. مثلا قلت لك بلي انه هاد لا رياكسيون هاد لو كوبل هذا مثلا كيدير رياكسيون دو ريدكسيون. رياكسيون دو ريدكسيون ça veut dire بلي انه هاد لو ريدكتور هذا غادي نحطوه على اليمين. دونك S2 O3 2 موان 2 فلاش. هنا غادي ندير S4 O6 2 موان.
لا بروميير ايتاب نشوف نوازن لي زاتوم من غير الاكسجين والهيدروجين. فين هما لي زاتوم من غير الاكسجين والهيدروجين؟ هي اس. دونك عندي هنا 4 ديال اس، هنا عندي غير جوج. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نضرب في جوج. تري بيان. دونك ولات عندي هنا 4 ولات عندي هنا 4. لا دوزيام ايتاب خصني نوازن الاكسجين ب H2O. دونك شحال عندي من الاكسجين هنا؟ عندي 6، هنا عندي جوج 3 يعني 6. يعني مزيان لا دوزيام ايتاب فاليدين. دوز لا تخوازيام ايتاب. لا تخوازيام ايتاب كتقول لك خصني نوازن الهيدروجين اون اجيتون H+. اصلا انا ما عنديش هنا الهيدروجين، دونك غادي نفوت لا تخوازيام ايتاب وغادي ندوز لا ديرنيير ايتاب اللي هي لا كاتريام ايتاب اللي كنوازن فيها لي شارج الكتريك اون اجيتون دي زيليكترون. فين كنزيد لي زيليكترون حدا الاكسيدون. فين هو الاكسيدون؟ هو اس4 او 6 2 موان. دونك زائد ان الكترون. باش نجبد هاد ان هادي نفس لا ميثود. عندي هنا شحال؟ جوج ناقص يعني ناقص جوج ناقص ان كتساوي جوج في جوج ناقص يعني ناقص 4، وبالتالي ان كتساوي 4 ناقص جوج اللي هي جوج. تري بيان. دونك ان كتساوي جوج. دونك هادو هما لو كوبل اوكسيدون ريديكتور ديال الكاتيجوري الثانيه. دونك الا ضبطتي معايا مزيان هادشي اللي درنا بالنسبه لهاد لي كوبل اوكسيدون ريديكتور راه تقريبا لا اظن على انه غادي تحل في شي دومي ايكواسيون. دونك عاودهم خدمهم مزيان راه مهمين، ولكن بقى معايا باش نديروا واحد لا غومارك. دونك بالنسبه لهاد لا غومارك هادي غادي نشوفوا فيها بلي انه بارفوا ممكن يقولوا لنا بلي انه هاد لي رياكسيون هادو غادي يكونوا في ان ميليو كي بازيك. اشنا هو ان ميليو بازيك؟ سي تو سامبلومون لا كونسونطراسيون ديال اش او موان في هاد لو ميليو كيكون كبر بزاف مقارنه مع لا كونسونطراسيون ديال اش بلس. دونك اشنا هما لي زيتاب اللي غادي نتبعوا ملي غادي يكون عندنا ان ميليو كي بازيك بالنسبه لان كوبل اوكسيدون ريديكتور، لانه هاد لي كوبل اوكسيدون ريديكتور اللي خدمنا عليهم اعتبرناهم بانهم كيكونوا في ان ميليو كي اسيد. ولكن نفترض بانه مثلا قالوا لنا بانه عندنا ان ميليو كي بازيك كيفاش غادي نتعاملوا. دونك مثلا عندنا ان كوب مثلا ام ان او 4 موان ام ان او 2 باغ اكزومبل مثلا نخدموا عليه، وقالوا لنا بلي انه هذا لو كوبل هذا مثلا كيدير رياكسيون دو ريدكسيون. دونك ركز معايا غادي نتبعوا نفس لي زيتاب. دوك 4 لي زيتاب غادي نعاودوهم غير كنزيدوا واحد ليتاب، وبالتالي كيكون عندنا 5 ديال لي زيتاب مي كيكون عندنا ان ميليو كي بازيك. دونك رياكسيون دو ريدكسيون لو ريدكتور غادي يكون على اليمين. دونك ام ان او 2. تري بيان. هنا غادي ندير MnO4 موان. لا بروميير ايتاب نوازن لي زيليمون من غير الاكسجين والهيدروجين. دونك عندي MN مزيان. لا دوزيام ايتاب نوازن الاكسجين باضافه اون اجوتون H2O. دونك عندي هنا 4 ديال او، هنا عندي جوج. دونك شحال من H2O غادي نزيد جوج. دونك بلس 2 H2O. لا تخوازيام ايتاب عندي هنا 4 ديال الهيدروجين، هنا ما عندي والو. دونك خصني نزيد 4 H+. La dernière étape خصني نوازن بعدد الالكترونات لو نومبر دي زيليكترون. دونك هنا عندي ناقص 1. دونك دابور خصني نزيد هنا لي زيليكترون دائما كيكونوا حدا الاكسيدون زائد ان الكترون. دونك عندي هنا ناقص زائد 4 ناقص ان كتساوي 0. دونك ان شحال غادي تساوي 4 ناقص 1 اللي هي 3. دونك عندي هنا ان النومبر دي زيليكترون هو 3. دونك دابا سينا 4 ديال لي زيتاب. دونك ركز معايا الله يرضي عليك. ملي غادي يقول لك مثلا بلي انه عندنا ان ميليو كي بازيك، يعني هاد لو ميليو هذا لا كونسونطراسيون ديال او اش موان كيكون كبر بزاف مقارنه مع لا كونسونطراسيون ديال اش بلس. دونك اشنو غادي ندير؟ دونك عندك هنا 4 اش بلس، اشنو غادي دير؟ غادي تزيد 4 ديال اش او موان. دونك عندك هنا 4 اش بلس كتزيد 4 اش او موان، وكتزيد كذلك عاوتاني في هذا الطرف 4 اش او موان. يعني بحال ما درنا والو، زدنا هنا 4 اش او موان، زدنا هنا 4 اش او موان، وبالتالي هاد 4 اش بلس زائد 4 اش او موان هي اللي كتساوي 4 اش دوزو. دونك هاد لا رياكسيون غادي نعاود، هاد لا دومي ايكواسيون غادي نعاود نكتبها على هاد الشكل هذا. MnO4 موان زائد 4 H2O 4 H بلس زائد 4 H او موان كتساوي 4 H2O زائد 3 ديال لي زيليكترون MnO4
O2 زائد جوج H2O زائد 4 ديال H-. دونك ركز معايا، عندك هنا 4 ديال H2O، عندك هنا جوج ديال H2O، وبالتالي غادي تحيد هنا هاد H2O وغتولي عندك هنا جوج H2O زائد 4 H-. تري بيان. دونك الا كتلاحظ بلي انه ولا عندنا ان ميليو كي بازيك اللي فيه H-. دونك هذه هي لا ميثود. اشنو كدير؟ غير كتزيد واحد ليطاب اللي هي ليطاب الخامسه، كتزيد فيها لي زيون H-. تري بيان. دونك هادشي هو اللي عندنا بالنسبه لي دومي ايكواسيون بالنسبه لي كوبل اوكسيدون ريديكتور. حاولنا نشملوا جميع الحالات. دونك غير الا شديتي معايا هاد الحالات اللي درنا في هاد لا فيديو راه تقريبا ما لا اظن بلي انه غتلقى شي مشكل في شي حاله. تري بيان. دونك دابا ملي شفنا لي دومي ايكواسيون غادي ندوزو باش نشوفوا كيفاش نجبدوا ليكواسيون بيلون. Donc, l'équation bilan ou bien l'équation de la réaction d'oxydoréduction, quand je dois انطلاقا من les demi-équations ديال deux couples. كيكونوا عندنا deux couples، chaque couple كيدير demi-équation، وفي الأخير كنجمعوا بيناتهم وكنجبدوا l'équation bilan. Donc مثلا عندنا غادي ناخذوا deux couples. مثلا عندنا Fe2+, Fe، ومثلا عندنا Ag+, Ag. مثلا غادي نقولوا بلي ان هذا لو كوبل مثلا كيدير رياكسيون دو، غادي نعتبروا مثلا هذا لو كوبل بور Fe2+, Fe، غادي نعتبروه مثلا كيدير رياكسيون دو ريدكسيون. ريدكسيون يعني Fe اللي هو لو ريدكتور غادي يكون هنا على اليمين. تري بيان. دو فليش هنا Fe2+، وكنزيدو لي زيليكترون حدا Fe2+ زائد جوج ديال لي زيليكترون، وغادي نعتبروا مثلا بلي انه هاد لو كوبل هذا بور Ag+, Ag مثلا عندنا رياكسيون دوكسيداسيون. راه ضروري الا كيدير مثلا هاد لو كوبل رياكسيون دو ريدكسيون، خص هاد لو كوبل يدير رياكسيون دوكسيداسيون. ما يمكنش يكون عندك دو كوبل كيديروا رياكسيون دو ريدكسيون او بيان دو كوبل كيديروا رياكسيون دوكسيداسيون. خاص ضروري واحد يدير رياكسيون دو ريدكسيون وواحد يدير رياكسيون دوكسيداسيون باش نجبدوا ليكواسيون بيلون. دونك بالنسبه لو كوبل الاول عندنا رياكسيون دو ريدكسيون، دونك هاد لو ريدكتور هذا هو اللي غادي يكون عندي على اليمين. بالنسبه رياكسيون دوكسيداسيون هاد دونك بالنسبه لو كوبل الاول عندنا رياكسيون دو ريدكسيون. دونك بالنسبه لو كوبل الاول عندنا رياكسيون دو ريدكسيون، دونك Fe هو لو ريدكتور اللي غادي نحطو على اليمين. دونك بالنسبه لو كوبل الثاني عندنا رياكسيون دوكسيداسيون، دونك Ag+ هو لوكسيدون غادي نحطو على اليمين. دونك Ag+ دو فليش Ag فين غادي نزيد الالكترونات حدا Ag+ زائد واحد الكترون. تري بيان. دونك دابا غادي نجمع بيناتهم وغادي نجبد ايكواسيون بيلون. دونك هذه هي ايكواسيون بيلون. دونك شوف لا ميثود. قبل ما تجمع بيناتهم خاص ضروري تشوف لي زيليكترون واش متساويين. علاش؟ لانه ليكواسيون بيلون ما كيكونوش فيها لي زيليكترون، ما خاصش يكونوا فيها لي زيليكترون. دونك ركز معايا، عندك هنا جوج ديال لي زيليكترون، عندك هنا واحد، يعني ما متساويينش، خصك ترجعهم هو الاول كيتساواو. كيفاش غادي دير؟ غادي تضرب هنا في هاد واحد وغادي تضرب هنا في هاد جوج، وبالتالي واحد في جوج في واحد يعني متساويين لي زيليكترون. دونك دابا ممكن نجمع بيناتهم. دونك عندي Fe2+ زائد جوج Ag. ليكواسيون بيلون كنديرو فيها سهم واحد Fe زائد جوج Ag+. ما تنساش هاد الجوج هادي. دونك جوج Ag+، وكنزيدو ليطا فيزيك ديال شاك إليمون. دونك Fe2+ que Ag solide، Fe solide parce que c'est un métal يعني فلز، Ag+ c'est un ion. دونك غادي يكون عندنا ليطا فيزيك ديالو هو que. تري بيان. دونك هذه هي لا ميثود. ناخذ مثال اخر.